أهلا وسهلا فيكن، معكن الشيف ليلى. وصفتنا لليوم هي روستو المحشية. بس قبل ما نبلش بدي أذكركن إذا بعد ما اشتركتوا بقناتنا فوتوا اشتركوا هلأ تا كل يوم تتعلموا أكلة جديدة، وما تنسوا تحطوا لايك وكومنت على هيدا الفيديو. بوعاء رح أحط نص كيلو لحمة هبرة مفرومة، يعني لحمة الكبة، ملعقة صغيرة من الملح، نص ملعقة صغيرة من بهار الأسود، ربع ملعقة صغيرة من 7 بهارات، رشة قرفة ورشة جوز الطيب. بخلطهم منيح مع بعضهم، بقسمهم قسمين. أول قسم أنا محضرة 3 بيضات مسلوقة، لازم يكونوا مسقعين قبل ما أحطهم أكيد. بحطهم بالطريقة اللي شايفينها. والحشوة التانية رح حط فيها جزر مبروش وفستق حلبي، وحتى فيك تحشيها بالجبنة إذا عبالك. من بعد ما تخلص الحشوة بلفها بالطريقة اللي شايفينها. أنا استخدمت ورقة النايلون تتساعدني أكتر باللف، وأهم شي سكر الجوانب تا ما تطلع الحشوة منه. من بعدها بكون أنا محضرة خيط بلفها للروستو فيها، هيك بتحافظ على شكلها. من بعدها بحضر مقلي وبحط بقلبها زيت، بكتر الزيت وبقليهم منيح فيها. لما أحس إنه بلشوا يستووا بحطها على نار وسط. من بعد ما يستووا بننقلهم دغري على طنجرة تانية، بزيد جزرة، ورقة غار، وعود قرفة، وبصلة. من بعدها بحط الروستو بقلبهم، وبزيد فنجان من الخل، وبعبي الطنجرة كلها مي. بضل أغليها تتنشف المي على نار قوية. من بعد ما تنشف المي بطفي تحتها، وهيك بتكون صارت جاهزة الروستو. الصوص اللي بقت فينا نشيلها على جنب مع الجزر والبصلة، فينا نطحنهم وتكون صوص جاهزة مع الروستو. من بعدها بشيل الخيطان اللي كانوا موجودين بقلب الروستو، وبقطعهم قطع صغيرة مثل ما نكون شايفين. من بعدها بتصير جاهزة للتقديم. وهيك بتكون خلصت وصفتنا لليوم، روستو محشية. إن شاء الله تنال إعجابكم وألف صحة.